وجابوها الرجال هذوما يا خو، الحمد لله. و toujours بلادنا تريح، بلادنا يا خو. ان شاء الله يا خو، ان شاء الله نجوزو la finale يا خو، نروحو la finale، احنا نستاهلوا كلش يا خو ان شاء الله. Viva l'Algérie! One, two, three! Viva l'Algérie! One, two, three! Viva l'Algérie! لعبوا، داروا اللي عليهم، ان شاء الله يا ربي ما زالوا قدام. تحيا الجزائر، قلوبنا كاع معاهم جزائريين، ويا الجزائر. Algeria es la mejor equipo del mundo. تحية البلاد، وان شاء الله نربحوا الالمان و normal ما تحياش. نروحوا الشعب هذا الجزائري اليوم، بارك الله فيهم، وان شاء الله نزيدوا نعاودوا الالمان ان شاء الله. خويا يعطيهم الصحة وبارك الله فيهم، ونساونا في 82 خويا، ونساونا في بلومي وماجر وعصاد، هاك معايا هادو، ما ربي يفرحهم ان شاء الله خويا. جميع اللاعبين بدون استثناء، ويعطيهم الصحة، وتحيا الجزائر. مبروك علينا يا خو، مبروك علينا يا خو الفوز هدايا، وان شاء الله في الدور الثاني يا خو نديروا نتيجة شابه مع الالمان، والعقوبة ان شاء الله نروحوا لبعيد يا خو، وزكاره في اللي يهضروا فينا وقلب حنا ما كان والو. 1 2 3 viva l'Algérie خو. Viva l'Algérie! One, two, three! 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 لازم هاد l'équipe نديرو فيها confiance، وان شاء الله نروحوا بعيد، و deuxième tour مع الالمان ان شاء الله يديروا القلب. وعلى جال الاعلام هذا ماشي غير نربحوا الالمان، قادرين نربحوا حتى الفلسطين، بربي ان شاء الله يربحوا زوج. مبروك علينا وعلى الشعب الجزائري، ورانا تكاليفينا ال deuxième tour ومع الالمان، sûr et certain 5-0 ان شاء الله، ورانا في la finale. 1 2 3 viva l'Algérie. علينا هذا واش نقول لك، فرحونا والله. مبروك علينا، العقوبة prochain match ان شاء الله. ان شاء الله نخلفوا لهم 82 80. فرحه كبيرة bien sûr خويا، deuxième tour رانا فرحانين، فرحونا، ça fait plaisir، ونزيدو نعاودوها مع الالمان. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا خويا نقولوا لهم الالمان انا جايين ان شاء الله. خسارة هذيك اللي تفاهموا علينا وخسرونا في 82، ان شاء الله نخلفوها. فرحونا، يعطيهم الصحة والله غير وانا معاهم، والله غير ça fait plaisir والله. رانا فرحانين، مبروك علينا، مبروك على الجزائر، على la jeunesse algérienne، ça fait plaisir، رانا فرحانين، مبروك، الف مبروك.